المرأة كتستعمل حيل خطيرة باش تخليك تحت السيطرة بلا ما تعيق. في هاد 2 دقائق غادي نكشفوا لكم السر. المرأة كتفهم حاجة وحدة، الراجل اللي تابع مشاعره سهل تحكم فيه. مرة تكون حنينة، مرة تكون باردة، ومرة تبكي بلا سبب. كلشي باش تخليك ديما مشغول بها وتحس انك خاصك ترضيها باي ثمن. علاش درتي هكا؟ انا ما كنتسناش منك هادشي. جمل بسيطة ولكنها خطيرة، كتخليك تحس انك غلط حتى ولو كنتي داير الصواب. وبشويه بشوية كتبدا تخاف لا تقلقها اكثر انك ما تخاف على المبادئ ديالك. مرة تعطيك الحنان والاهتمام، ومرة تسحبهم منك بحال شي لعبه نفسية. كتبقى ديما تسعى باش ترجع داك الاحساس اللي كنتي كتحس به في البداية، ولكن بلا ما توصل ليه. حتى الا كانت هي اللي غلطات، غادي تقدر تقلب عليك الطاولة وتبان هي الضحية. انا غير كنبغي ندير لك الخير، وبقدره قادر كتولي انت اللي خاصك تعتذر. ماشي كل مرة كتستعمل هاد الاساليب، ولكن لقيتي راسك وسط هاد اللعبة راه جا الوقت باش تفيق. العلاقة خاصها تكون بنيه على التوازن، ماشي واحد كيسير وواحد كيتسير. الراجل القوي هو اللي ما كيخليش العواطف تعميه وكيحط الحدود من الاول.